هل التجارة انواع؟ اي نعم، التجارة انواع في الزكاه. فما التاجر المدير وفما التاجر المحتكر. المحتكر مش بالمعنى اللي نعرفوه احنا، هذا معنى فقهي. التاجر المدير هو عموم التجارة اللي عندنا في البلاد، الناس اللي تشري وتبيع السلعه، كل يوم يبيع، كل يوم يشري، فامواله كل تتقلب، امواله ما تقعدش عنده. يشري السلعه، يبيعها بالكريدي، يولي عنده كريدي، بعد يبيعها بالفلوس، يولي عنده فلوس، الفلوس يعاود يشري بهم سلعه، فالاموال نتاعو ديما تدور. هذا يلزمه في نهار في السنة يقوم ويخرج الزكاه. يقابلوا التاجر المحتكر. شكون التاجر المحتكر؟ هو عكس التاجر المدير. لما يشري السلعة ما هوش يحب يبيعها كل يوم، يستنى بها، يتربص، ما يلقاش الفرصة نتاعو بسرعه. هذاك علاش يسميوه تاجر المحتكر ولا تاجر المتربص. هذايا يزكي كان الفلوس اللي عنده يوم الحول، والسلعه اللي عنده ما يزكيها الا يوم بيعها. هذاك علاش فما تاجر المدير وتاجر المحتكر.